نوال، يا نوال، يا نوال بريطانيا، هذا اللي راه يهضر معاك عرفتيه شكون ولا ما عرفتيهش؟ هذا هو le père de نوال، هذا هو الاب تاع نوال. المهم راني نسلم عليك ونسلم على الجماعه كاع les données تاوعك، les femmes تاوعك كاع كيما راهم دايرين. ودروك نوال ما راكي ناسي ناسيه le père، ما راكي كاع تجبدي عليا كاع، غير ما باك كيما قال لك tu portes le nom de رياح، رياح. Voilà. قانون، tu portes le nom de رياح بنت عبد الكريم. المهم دروك تفكرينا، انا راني مقبول والله، vraiment راني dans la misère، في حاله لا يرثى لها. خمم فينا شويه، خمم في le père اللي كبرك وردك مراه وردك Voilà. وليتي مراه وعالميا. Alors خمي في باك شويه، فكري وقولي باك كي راه داير، كي راه كابا، واش راه خاصك. راني في ظروف في ظروف مزرية. في ظروف قاسيه. قاسية، مزرية. باش تهضري معايا اذا راكي باغيه تلقي دعوه الخير. Voilà. والشعب، le monde راه يشوف فيا، انا هو le père de نوال، انا هو ها le visage père de نوال. دروك راني مسلم عليك عليك وعلى الوليدات، خمم فيا كوم. فكري الاب تاعك، فكري، voilà، فكري بواك راه مقبوره في وراني نستنى la réponse تاعك. هي هذه.